Salam alaikum, معكم professeur Fouad Chadan. Donc aujourd'hui, on va corriger l'examen annuel 2018-2019, la session normale, et on va voir en particulier la question 7. La question 7, d'Akhlaq les intérêts simples. Donc, faites la question a dit un particulier a versé au cours de l'année 2018 sur un compte d'épargne les sommes suivantes. 2500 le 23 avril, 11 000 dirhams le 11 juillet et 4200 le 10 octobre. Donc, la question il y a calculé le montant des intérêts perçus en fin d'année, c'est-à-dire le 31-12-2018, avec un taux de 8,5% par année. Donc, là, à titre de rappel, on est dans le cadre des intérêts simples. Donc, les intérêts simples, l'intérêt, le capital fois n fois t. N est tout simplement le nombre de périodes. Quand on le nombre de périodes, on peut les années parce qu'il faudrait qu'on ait des jours, il faudrait qu'on ait des trimestres, etc. T, c'est tout simplement le taux d'intérêt. Donc, on dit le contexte de l'exercice. Quand on a une formule qui est plus simple. Maintenant, on dit les dates le 23 avril. Par exemple le 31-12 يعني باينه ما كاملش عام ça veut dire غادي نحسبوا بلي جور هنايا دونك بويسكو غادي نخدم انا بلي جور دونك شنو كندير كنقول بان عندي لانتيغي كيساوي الكابيتال مضروب دونك ان غادا تكون بلي جور يعني غادي ندير انايا لو نومبر دي جور وغادي نقسمو على 360 هذا تنقسمو على 360 باسكو خص يكون عندي لو طو هنايا عندي ان طو اللي هو انويل دونك ان طو انويل ça veut dire كندير لو طو sur 100 غادي نكتبو دونك ان طو انويل ça veut dire que هذه خصها تكون بلي زاني يعني ما نحطش انا لي جور هكاك يعني خصني نقول لي جور شحال لا فالور زعما شحال واخدين في وسط لاني سيتادير الا كانت عندي 100 نهار غادي نقول 100 نهار من 360 في وسط داك العام دونك هنايا بويسكو كتولي عندي 1 sur 360 t sur 100 كنولي باش كنسامبليفي كندير de tout divisé par 36 000 ça veut dire 360 fois 100 وهنا كيبقى عندي الكابيتال fois n fois t هذا هو لانتيغي دونك حنا في هذا ليكزارسيس هذا غادي نحسبوا لانتيغي بهذه الطريقه هذه دونك كيس كيفو فيغ دابا شنو اللي غيكون ناقصنا غادي نجي انا باغ اكزومبل غندير لا سوم دي زانتيغي ايت ايغال عندي لانتيغي الاولاني عندي المونطون هو 2500 dirhams donc quand vous voyez ici vous avez 2500 dirhams le 23 avril يعني شنو ناقصني انا غندير 2500 فوا غنبغي ندير ان انا ما عارفاش دابا غادي نخليها وغندير لو طو هو 8,5 كلشي ديفيزي بار 36000 بلس لو مونطون الثاني عندي هنايا 11000 dirhams le 11 juillet donc 11000 dirhams le 11 juillet fois 8,5 divisé par 36 000 plus enfin 4200 le 10 octobre le même taux divisé par 36 000 وهنا غادي نحسبوا لا سام دونك ليليمون الوحيد اللي ناقصنا هنايا هو نحولوا دوك لي دات اللي عاطينا فقط دار لو بلاسمون نحولوهم لشحال عندنا من نومبر دو جور اونتر ديك لا دات اي لا فان دو لاني بمعنى انا عندي باغ اكزومبل بالنسبه لانفستيسمون او لو بلاسمون الاولاني دونك غناخذ لا دات ديالو هي لو 23 افريل دونك لو 23 4 دونك انا عندي افريل عندي لو موا دو ماي juin juillet août septembre octobre novembre et décembre دونك خصني نشوف كل شهر شحال فيه من نهار هنايا باش نجمع لو نومبر دي جور دونك اون كومونس ديجا باغ افريل داز فيه 23 يوم يعني حنا لو 23 عاد نديرو لو بلاسمون صافي دير شحال باقا في افريل نورمالمون كتكون فيه 30 يوم دونك 30 حيدنا من ديك 23 الا حيدنا من هذيك 23 اللي ديجا داز هي 7 le mois de mai كتكون فيه 31 juin 30 juillet 31 août 31 دونك هنايا على فكره juillet و août هما الوحيدين اللي كيكونوا متابعين 31 septembre 30 octobre octobre 31 11 30 ou le mois 12 حتى هو 31
بالنسبة للثانية قال لك درنا لو بلاسمون في لو 11 جويي. دونك شنو غادي نديرو هنايا؟ غادي نمشيو من جويي. دونك on va reprendre هاد لي زيليمون هادو. غير هو لا ديفيرونس سي كو حنا بادين هنا في جويي، يعني جويي ما دخلش عندنا كامل، ما غاديش نديرو 31. دونك حنا داخلين في هاد لا دات هادي في لو 11 جويي. دونك on va inscrire le 11 جويي وغنحسبو شحال باقي لنا في شهر 7. شهر 7 نورمالمون فيه 31 جور. الا حيدنا من ديك 11 جور اللي ديجا دازت غتبقى ليا 20. دونك هنا 20 جور وغادي نحسب التوتال ديال لي جور. بالنسبه لاخر وحده عندي فيها ابارتير من لو 10 اكتوبر. دونك اون بورا ريبروندر هادشي النيت اللي عندنا ولكن غير من اكتوبر. دونك اون في لا ميم شوز كو تو تالور، غير هو اكتوبر ما غناخدوش كامل كوم انا فيدي. دونك غادي نحيد ديك 31 ديال اكتوبر. عندي اكتوبر بادي هنايا في لو 10 اكتوبر، انا عارف فيه 31 جور. دونك الا حيدت منا ديك 10 غتبقى 21. دونك دابا الا حسبنا هنايا لو نومبر دي جور غادي يعطيونا بالنسبه للتوتال ديال الاولانيه الا حسبتو غادي يعطيكم 252، بالنسبه للثانيه 173، بالنسبه لا ترويزيام 82. دونك دابا شنو غادي نديرو؟ اون فا انسكرير هاد لو نومبر دي جور. دونك انا عندي 252، بالنسبه للثاني عندي 173، لو ترويزيام 82. صوف الا كان بيان سور شي غلط في الحساب هنايا. دونك غادي نحسبو لا سام ديال هاد لي 3 انتيغي باسكو هذا لانتيغي اللي ربحنا من الاول بليس لانتيغي اللي ربحنا من الثاني بليس لانتيغي اللي ربحنا من الثالثه. دونك هنا لا سام d'après le calcul que j'ai fait هي 679,38 environ. دونك ملي كنجي كنشوف هنايا parmi les propositions كاينه اون سول بروبوزيسيون اللي قريبه ليها هي 679.37. دونك لا بروبوزيسيون كوريكت هي هادي. اذا كان عندكم دوطخ اكزرسيس اللي تبغيونا نديرو ليهم حتى همايا كوريجي سو فورم دو فيديو صيفطوهم لينا في لاباج فيسبوك ولا انستغرام ديال لو سونتر اكادي، سينون بار واتساب في هاد لو نيميرو اللي كيبان لكم دابا. سينون سي vous avez des problèmes في certaines matières تقدروا تلتحقوا بينا في لي كور اكسيليري كون va commencer في le 1er septembre ان شاء الله.